تخيل معايا نهار عرسك كتجي وكتلقى كلشي فرحان وناشط، الشطيح وكلشي لابس ومبوكس، وفي الاخر طبله ديال الماكلة ماشي داكشي اللي اتفقتي عليه مع le traiteur ديالك. هاك 5 ديال النصائح اللي نقدر نعطيهم لك ولا نقدر نعطيهم لك انت اللي كنتي توجدي عرسك باش تتفق مع ال traiteur قبل ما تعطي العرض. اول حاجة قبل ما نهضروا على الماكلة هي les couverts والطواصل، les nappes، الكراسة، الطوابل، هادشي كامل خصك تشوفو معاه وتمشي عنده للمحل وتشوف les échantillons ديال les couverts، ديال les tables، ديال الطباصل، ديال les chaises، ديال les nappes اللي غادي يخدم بهم. هادشي كامل خصك تشوفو قبل ما انك تدوز للماكله. دابا دزتي للماكله غادي تشوف الا كنتي واخد مثلا اللحم كتقول ليه شحال من كيلو ديال اللحم في الطبلة، الا كنتي داير المشوي كتقول ليه الحولي شحال فيه من كيلو ولا نص حولي شحال فيه من كيلو. الا كنتي واخد الحوت la même chose كتقول ليه شنو هو le type ديال le poisson، كيفاش طيب، شحال فيه من كيلو et cetera. الا كنتي واخدين الدجاج مثلا كتقول ليه شحال من طير ولا شحال من دجاجه كاينه في la table وشحال من كيلو كاين في كل دجاجه، واش كاين aussi des accompagnements مثلا des petites salades et cetera، زيتون، هادشي كامل اللي كيكون محطوط في la table aussi. ودابا par rapport la pièce montée خصكم تسولوه واش la pièce montée خصكم نتوما تجيبوها séparément ولا انه هو غادي يجيبها لكم ومعاش الساعة exacte اللي غادي تحط فيها la pièce montée ديال la fin de la soirée. ونحيدو دابا من الماكلة وغادي نمشيو le service. Très important. علاش؟ حيت هذاك le traiteur الطريقة ديال التقديم ديال ديك الماكلة ديالو واخا تكون بنينه ولا كانت الطريقة ديال التقديم ناقصه كتكون الخدمة كاملة ناقصه. داكشي علاش خصكم ضروري تسولوه على هذاك الطاقم ولا هذوك les serveurs اللي غادي يقدموا الماكلة، حيت هما le contact direct مع les invités ومع المعروضين ديالكم. خصكم تسولوه شنو اللبسه اللي كيكونوا لابسين، واش كاملين des cravates ولا كاملين des papillons ولا des gilets ولا طربوش et cetera. En même temps خصكم تسولوهم واش انه غيكون un serveur par deux tables ولا un serveur par table، يعني باش تكون هذيك la charge de travail على les serveurs واش تكون طالعه ولا تكون قصيرة، حيت هي اللي كتحدد la qualité de service اللي غادي تكون. وما تنساوش الا كان عندكم اي سؤال صيفطوه لينا في ال DM ولا دخلوا ل mariage.io ووجدوا لعرسكم تما.